مرحبا بكم في قناة نونا فاشن. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. خواتاتي اليوم جبت لكم احدث موديلات لقنادر المناسبات والاعراس، نتمنى ينالوا اعجابكم. موديلات بزاف هايلين وانيقين و simple. شوفوا هذا الموديل اللي جاي في ال bleu شحال باهي، تصميمه روعة وجاي simple بزاف انيق. شوفوا هذا الموديل اللي جاي في الغوج شحال باهي وانيق و simple، وجاي متحوف و simple بزاف هايلين هذو الموديلات خواتاتي، نتمنى ينالوا اعجابكم. شوفوا هذا الموديل اللي جاي في ال blanche شحال باهي بزاف، style تاعو روعه وحطه، نتمنى ينال اعجابكم. خواتاتي شاهدوا الفيديو للاخير، ونتمنى هذو الموديلات ينالوا اعجابكم. واذا اعجبكم الفيديو اعملوا لي اعجاب واشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد. وفي الاخير نقول لكم الى اللقاء والى فيديو اخر ان شاء الله.